السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. أخيرا لارافيل إيز باك. رجعنا للفورماسيون ديال لارافيل 5.4. تعطلت عليكم شي شوية حيت كنت مشيت بديت لا فورماسيون ديال سيمفوني 3 والحمد لله اوفيسيلمون راني ساليت لا فورماسيون. بقى ليا اون سول فيديو اللي غادي ندير فيها ديبلوامون ديال لابليكاسيون سو هوستجاتور. دونك الناس اللي بغاو يلتحقوا بنا مرحبا بكم معنا في لا فورماسيون ديال سيمفوني، راه غير ب 500 درهم اون لين. الوغ نرجعوا ونديروا واحد الريكابيتولاتيف ديال لابليكاسيون اللي كنا بدينا على لي سي في اس بلارافيل 5.4. دونك انا ديجا لونسيت لابليكاسيون، هي هذه فيها لافيشاج ديال لا ليست ديال لي سي في. يعني اون بيرسون يمكن ليه يكري ان او بليزيور سي في، وشاك سي في عنده دي ديبوندونس. لي ديبوندونس ديال ان سي في هما لا ليست ديال لي زيكسبيريونس، لا ليست ديال لي كومبيتونس، لا ليست ديال لي بورتفوليو اكسيتيرا، لي فورماسيون اكسيتيرا. دونك كنا خدمنا لافيشاج، درنا لا كرياسيون ديال ان نوفو سي في، درنا ليديسيون ديال ان سي في، اوسي لا سوبريسيون اللي هي سو فورم دان سوفت ديليت. دابا اللي بقى لينا هو اننا اون فوا جو كليك سور شو غادي نافيشيو لا ليست ديال او لا لي ديبوندونس كما قلنا ديال هاد لو سي في سيليكسيوني، لي زيكسبيريونس، لي فورماسيون، بورتفوليو اكسيتيرا. وفي هاد لافيشاج غادي يكون عندنا لا بوسيبيليتي باش نكريو ان اليمون سوا اكسبيريونس مثلا او لا فورماسيون او لا كومبيتونس. يمكن لينا نيديكتيو اوسي ان اليمون، ويمكن لينا كذلك نسوبريميو ان اليمون. اوكي، المفاجأة اللي غادي تكون عندنا في هاد لا فيديو هو اننا غادي نخدمو بلارافيل اي في جي اس. وي، علاش في جي اس؟ باش نخدمو بالسينجل بيج، وعلاش كذلك باش الناس اللي هما متبعين هاد لا فورماسيون ان شاء الله يلقاو خدمه. اوكي، دونك خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. فقط للإشارة وأنني مشيت كريت ديجا واحد لا فيو اللي سميتها شو اللي غيكون في الدوسيي سي في اس، هي هادي، ودرت فيها اون ديفيزيون كونتينر رو اند كول ام دي 12 لحد الآن. هادشي هذا ديال البوستراب، دونك ما كاين حتى شي مشكل. كذلك مشيت او نيفو ديال لو كونترولور وكريت اون ميثود شو ودوزت ليها الاي دي ديال لو سي في، ومن بعد ريتورنيت الفيو. لا فيو اللي هي اللي عاد دابا كريت ديال شو اللي كاين وسط لو دوسيي سي في. وكما قلت لكم ريكوبيرينا الاي دي ودوزناه لواحد لا فاريابل اي دي اللي غادي نستقبلوها في لا في شو ديالنا. لحد الان ما كاين حتى شي مشكل. دابا قلنا باننا غادي نستعملو في جي اس. ما تعمروش راسكم دابا في جي اس. اول حاجه غادي نديرو اللي غنفكروا فيها مزيان هو الديزاين اولا كيفاش غادي يبان لنا هاد الانترفاس ديال الشو. الوغ انا فكرت اننا نستعملو لي بانيل. شاك بانيل عندها ان اليمون سيتادير سوا اكسبيريونس سوا كومبيتونس سوا فورماسيون سوا بورتفوليو. دونك البانيل غادي نستعملوها بهذا الشكل هذا. كما تعرفوا ان او نيفو ديال الجيت بوستراب كاين عندي واحد لاكلاس سميتها بانيل. دونك غادي ندير بانيل ونابليكي اون اوتر كلاس اللي هي سميتها بانيل تيري دو 6 بريماري. الوغ وسط هاد البانيل غادي يكونوا عندنا جوج ديال لي ديفيزيون. لا بروميير ديفيزيون فيها اون كلاس سميتها بانيل تيري دو 6 هيدن، وسط هذيك لا ديفيزيون هيدين غادي يكون عندنا واحد اتش تري مثلا. دونك غادي ندير غادي ندير اتش تري وغادي نابليكيو عليها اون كلاس اللي هي بانيل تيري دو 6 تايتل. اوكي، هذه بالنسبه لا بروميير ديفيزيون. دونك غادي نديروها اونتر بارونتيز. ابري غادي نديرو بلاس ونديرو اون اوتر بارونتيز نسدوها، وهنايا غادي نديرو لا دوزيام ديفيزيون. لا دوزيام ديفيزيون غادي تكون سميتها بانيل بادي. اوكي، دابا نجينيريو هادشي اللي درنا بالايميت. فوالا هو يكون على هاد الشكل هذا. بالنسبه للتايتل غادي ندير مثلا اكسبيريونس. و بور لو مومون هنايا في البودي غادي ندير ان لوريم مثلا ديال 20 مو.
دونك غادي نديرو كوبي كولي لهاد لا ديفيزيون ونعتبروها كوم مثلا هي فورماسيون، ولا تروازيام غنعتبروها هو البورتفوليو، لا ديرنيير غنعتبروها هما كومبيتونس. دونك il suffit اننا نجي هنايا ونبدل مثلا هاد لي تايتل اللي عندي هنايا. هنا غادي ندير مثلا فورماسيون. انا راه عندي مشكل في الكلافي، تنحاول نخدم بالكويرتي وما مولفش انا الكويرتي الازيرتي، دونك غادي تصبروا عليا واحد شي شويه. اوكي دونك انا بالنسبه للاكسبيريونس غادي ندير بورتفوليو، ولا ديرنيير غادي تكون هي كومبيتونس. دونك نفرقوا بيناتهم ب اتش ار صوت دو لين بهاد الطريقه هادي. دونك نمشيو نشوفوا لا فيزواليزاسيون ديال الشو، ونمشيو للنافيغاتور ونرجعوا مثلا ان سي في ونكليكيو على الشو، ناخدو مثلا هادي فوالا غادي يبانو لينا بهاد الطريقه هادي. دونك ان بانيل غادي نديرو فيها لا ليست ديال لي زيكسبيريونس، لا دوزيام بانيل فيها دي فورماسيون، تروازيام بورتفوليو، لا ديرنيير كومبيتونس. غادي نحاولو نزيدو هنايا pour chaque panel نديرو un bouton dans lequel on peut créer ou ajouter une nouvelle matière. دونك غادي نرجع انايا هنايا au niveau ديال السوبليم تكست، وهنايا في الهيدن غادي ندير ان بتي كود HTML، غادي نابليكي ان رو ونديفيزيها ل 2 كولون. دونك بورتفوليو، وهنايا au niveau ديال هيدن pour la compétence غادي نديرو هنايا une classe row، ووسط لا كلاس رو غادي ندير call md. لا بروميير غنعطيها مثلا دي كولون، و لا دوزيام غادي نعطيها اون اوتر كلاس. دونك ما تنساوش ترجعوا هنايا وديروا بوين. فوالا لا دوزيام غادي تكون هي call md تيري دو 6 بويسكو درنا 10 غيبقى لينا غير 2. دونك وغادي نجينيري هاد لو بوت كود. سي بون لحد الان مزيان. دونك غادي نرجع مثلا هنايا لهاد الاتش 3 غادي ندير لها كابي اولا نديها اوتوماتيكمون لا ديفيزيون 10. باغ كونطخ هاد لا ديفيزيون هادي غادي ندير فيها ان بوطون اللي غنابليكيو عليه اون كلاس btn، اون اوتر كلاس btn success تيري دو 6، ونجينيري ونسميوها مثلا اجوتي. دونك غادي ناخد هاد لا كوبي هادي وندوبليكيها في لي زوتر. دونك ديرو هنايا، ومن الاحسن باش هاد لو بوطون يبان لينا في ليكستريم دروات غادي نديرو هنايا واحد لا كلاس تكست رايت. نمشيو دابا للنافيغاتور ونشوفو لو ريزولتا. ديرو ريفريش ولاحظوا معايا لو بوطون ديالنا هو تيتاجوتا pour chaque matière expérience formation portfolio compétence. وهنايا بالنسبه لو بادي ديال هاد البانيل غادي نديرو فيها اون ليست، سوا اون ليست سوا غادي نديرو ان تابلو ديال دي اكسبيريونس فورماسيون بورتفوليو كومبيتونس. اوكي الوغ يلا دابا معايا نمشيو نقادو هاد لو كونتوني ديال هاد ليكسبيريونس. هي غادي نبداو بها ان شاء الله. غادي نديرو فيها اون ليست ماشي اون تيبل، غادي نديرو فيها ليست من الاحسن. دونك غادي نجي هنايا البادي ديال اكسبيريونس، دونك هي هادي، وندير مثلا هنايا اون ليست. وتعرفوا بان لي ليست عندهم اون كلاس معروفه في البوستراب اللي هي دوت ليست تيري دو 6 جروب، وهاد لا كلاس هادي تنابليكيوها على اليو ال. اوكي شنو تيكون عندنا وسط اليو ال؟ وي قولوا يلا اش تيكون عندنا؟ تيكون عندنا ليلي، وهاد ليلي تيكونوا عندنا وسط اليو ال اللي تنابليكيو عليها ليست جروب. ليلي ديالها خصنا نابليكيو عليها ليست جروب ايتم بهاد الطريقه هادي. دونك دابا غادي نجينيري هاد اليو ال، كنكليكيو على التابيلاسيون باش تنجينيريو لو كود ايميت. دونك غادي نمشي لي وغادي ندير مثلا هنايا اون ديفيزيون. هاد لا ديفيزيون غادي نابليكي عليها اون كلاس اللي هي البولارايت. سي بون اشنو غادي ندير فيها؟ ندير فيها ان بوطون اللي غيمكننا اننا نيديتيو هاد ليليمون مثلا. دونك هاد لو بوطون غادي نابليكي عليه اون كلاس btn نديرو مثلا اون اوتر كولور الوارنين.
تيكون orange وغادي نابليكيو une autre classe اللي هي البي اس ام باش يكون small تكون صغيرة small. دونك غادي نجينيري لو كود وغادي نطابي هنايا éditer نديرو غير éditer نديروها بالفرونسي éditer انغوجيستريو هادشي هذا. دونك غنخليو دابا هاد لا ديفيزيون اللي فيها لو بوطون وغادي نجيو هنا نديرو مثلا واحد ال H3 ال H3 نديرو فيها ان تيتر لوريم ديال مثلا 6 ديال لي مو اوكي. ونجي هنايا ونجينيري باراغراف غادي ندير فيها لوريم ديال 50 مو وهنايا غادي نستعمل لو تاغ سمول غادي نديرو فيه مثلا لا دات. دونك لا دات غادي تكون على هذا الشكل هذا تتبقى له الشوا ديالكم واش غديروا بالطريقه ديال لو فورما فرونسي ولا امريكان ولا تديروا ان فورما اللي يكون فيها لو مو او لو موا مكتوب بطريقه اكسبليسيت. دونك انا غادي ندير مثلا 12 3 2016 مثلا نبدا لو ديبي ديال هاد ليكسبيريونس في 2016 وسالات هاد ليكسبيريونس هادي في لو 14 او في لو 3/10 2017 اوكي. دونك غادي نونغوجيستريو هادشي هذا ونحاول ندوبليكي هاد لي باش نشوفو كيفاش غيبان لينا هاد لا ليست هادي. دونك غادي ندوبليكي لي ندير مثلا 3 ديال لي بالطريقه هذه. نمشيو دابا للنافيغاتور ونديرو ريفريش ونشوفو لو ريزولتا ديال هادشي اللي درنا حتى الان. اي فوالا. دونك لاحظوا معايا في اكسبيريونس عندي 3 ديال لي زيكسبيريونس. ليكسبيريونس الاولى فيها ان تايتل وفيها ديسكريبشن وفيها لا دات ديبي ولا دات فان وهنايا لا بوسيبيليتي باش نيديتيو هاد ليكسبيريونس وكذلك نقدروا نزيدو وحده اخرى اللي هي فيها لا سوبريسيون اوكي. وبيان سور حنا ما نديروش لا سوبريسيون غادي نديرو لا سوبريسيون لوجيك اللي هي السوفت ديليت. الوغ لا ميم شوز غادي نابليكيو على لا فورماسيون وعلى البورتفوليو وعلى الكومبيتونس سوف الا كنتو مثلا او نيفو ديال البورتفوليو ما بغيتوش تستعملوا الليست يمكن لكم تستعملوا ان تامبنيلز اوكي. دونك بالنسبه لاجو كما قلت لكم غادي نخدموا حنايا في جي اس وبالتالي ما غاديش نمشيو ونرفرشيو لا باج او لا نمشيو اون اوتر فيو غنخدموا بالسينجل بيج وبالتالي غادي يكون عندي لاجو هنايا سو فورم دان فورمولير وليديسيون غيكون تا هو كذلك سو فورم دان فورمولير في لا ميم فيو. هذه هي ليكسبيريونس اللي غادي نشوفو ان شاء الله في لا فيديو سويفونت. قبل ما نمشيو لا فيديو سويفونت غادي نحاولوا نتيليشارجيو الفيو جي اس ونخدموا عندنا في هاد الانترفاس عاد ندوزو ان شاء الله لا فيديو سويفونت. دونك بالنسبه للفيو جي اس تمشيو لو سيت اوفيسيال ديال فيو جي اس اللي هو vue.js.org وغادي نخدموا بلا ديرنيير فيرسيون اللي هي لا فيرسيون 2. غنكليكيو على get started وغادي نمشيو انستالاسيون وغادي نتيليشارجيو لا فيرسيون ديفلوبمون هي هادي. غتكليكيو على ديفلوبمنت فيرجن غادي نتيليشارجيو لو فيشي اللي هو سو فورم دان فيشي جافا سكريبت نديرو كوبيي ونمشيو نديو لو بروجي ديالنا اللي كاين وسط ليكزومبل htdocs cvtech avec 2 e وغادي نمشي للبوبليك ونحطو جي اس هنايا view js اوكي. دونك شوفوا معايا كيفاش يمكن لينا نستعملوا دابا هاد جي اس هذا. الوغ il suffit انني نجي لهنايا لهاد لا سيكسيون تحت لا سيكسيون ولا الان سيكسيون كونتنت وندير اون نوفيل سيكسيون اوكي. ولكن هاد لا سيكسيون هادي خصنا نديروها نديكلاريوها كوم يلد فين في الماستر بيج. الماستر بيج السميه ديالها هي اب اوكي. دونك غادي نمشي انا الاب اوكي. دونك هنايا غادي نجي نكري يلد جديده لو ميم نو اللي كنا ديكلارينا هنايا كوم سيكسيون او نيفو ديالاش ديال لا فيو ديالنا. الوغ في هاد لا سيكسيون هادي غادي نحاول نعيط على ياش غادي ندير سكريبت نعيطو على لو سكريبت اللي عاد دابا تيليشارجينا ديال فيو جي اس. دونك نديرو src سورس ونديرو لا سورس هي جي اس view.js اوكي. وهنايا غادي نحاول ندير ان اوتر سكريبت وهنايا غادي نانستونسيي ان نوفو اوبجي دو تيب view.js. دونك
لوبجي ديال في جي اس كما تعرفوا خاص يكون عندي ان اليمون اللي غادي نبونتي عليه وغنليه مع هاد لوبجي دونك فيا هاد لاتريبيو او ال. هنايا نسميها انا اب. اوكي دونك دابا غادي نكري ان نوفو اتريبيو داتا اللي غادي يكون عندي. دونك هنا نكري اون نوفيل فاريابل نسميها مثلا ميساج جوست باش نشوفوا واش هاد لوبجي سا مارش او نو واش خدام معنا او لا. دونك ندير هنايا دابا خصنا نمشيو نكونسوميو هاد لا فاريابل ديال في جي اس اللي سميناها ميساج. قبل ما نديرو هاد القضيه خاصنا ضروري ما نديكلاريو الاي دي اللي غادي حنا تنبونتيو عليه بفي جي اس كنا قلنا غادي نسميوه اب. اوكي دونك غنجي مثلا هنايا نديرو واحد h1 وغادي نكونسوميو فيه لا فاريابل ديالنا. لا فاريابل هي ميساج ولكن هاد ليكريتور اللي كاينه هنايا تتشبه ليكريتور ديال البليد وبويسكو حنا خدامين بالبليد هنا غيعطيني اون ايرور. الوغ باش نيفيتيو هاد لي بروبليم الا بغيتو تستعملو في جي اس وسط اون باج بليد il suffit انكم ديروا ات قبل من لو كود في جي اس. دونك غادي نونغيستري هادشي هذا ونمشي للنافيغاتور وندير ريفريش. اوكي دونك هنايا ما انتربريتاش لينا هاد لا فاريابل ميساج. نشوفوا لو بروبليم شنو هو. غادي نرجع لو كود وي اكزاكتومون هنايا بويسكو هذا سي ان اي دي ديكلاريناه فوقكم اي دي. هانتوما لاحظوا معايا هناها ديكلارينا هاد الاب اي دي وبالتالي هنايا خصني نقول ليه في ال اولا في الاليمنت غادي نقول ليه خاصو هنايا ديز. دابا الا مشيت للنافيغاتور درت ريفريش غادي تانتربريتا ديال لو ميساج ديالنا. الوغ بهاد الطريقه هادي سالينا لا فيديو ديالنا. حاولوا تعاودوا هادشي كامل اللي شفنا دابا ولا بروشين فوا ان شاء الله غادي غنبداو لا بروغراماسيون ديال اون نوفيل اكسبيريونس وكذلك غنشوفوا حتى ليديسيون. غادي نستعملوا واحد لا تكنيك سميتها الاكسيوس اون في جي اس. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم. ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو ودعمونا بلايك.